بيتي فلاش باك لسيف 2011 ذا فازور روح وجاب معاه كالعادة سيدي افلام دانيماسيون. وقتها جوست بوغ انفو مازلت ما نعرفش الفرق بين الانيم والكرتونز وماشي في بالي ساموراي جاك جابوني وبرنسيس مونونوكي تبع ديزني. حاسيلو حليت ليكتور دي فيديو وحطيت سي دي واستنيت لي نظهر لوغو سان رايز وبدا الفيلم باول سين تاع سويسيد اللي باش يطلع مش سويسيد مي بلوتو لي فيلم تاع مالادي مجهوله المصدر اسمها ميدوزا وين اي عبد جمرض بها يتحول لحجار كيما ميدوزا مستنسه تبدل العباد اللي يغزروا لها فينها الحجار. دونك شوف الاجراءات اللي خذوها رؤساء العالم اللي من بينهم يعملوا سنتر يستقبلوا فيه برشا عباد سيليكسيوني او هازار باش يحطوهم في سومي كريوجينيك لين نلقاو حل للفيروس باش لومانيتي ما توفاش. كاسومي وشيزوكو زوج تويما واحده فيهم تقبلت في السنتر دو كريوجينيزاسيون اللي هي كازومي وبالطبيعه اختها وصلتها. نتعرفوا زاد على دوترو بيرسو تقبلوا امهم كاترين تيموتي رون وماركو. دونك بعد لي بريزونطاسيون يبدا السومي اللي على اساس ينجم يتواصل حتى 100 سنه كيف يفيقوا يلقاو البلاصه معبيه بتيرونس. دونك يوصلوا الكونكلوجيون اللي هما قعدوا راقدين اكثر من اللازم واللي هما بروبابلمون اخر مقام البشريه ويزي اكد لهم التيوري نتاعهم ظهور بليزيور مونستر باش ياكلوا اغلبيتهم ويقعدوا كان 5 اللي ديجا نعرفوهم ومعاهم الراجل هذا بيتر يواصلوا رحلتهم في السنتر. دونك مانيش باش نطول في الانتريك وباش نعطيكم الحكايه من الاخر. بيتر باش يخطف كازومي ويطلع طبيب تابع للجماعه اللي عملوا فينوس جيت سنتر اللي هما فيه. دونك عمره مرقد وباش يقول لها اللي اون فيت السومي ما دامش اكثر من نهارين اما برشا حاجات صاروا فك نهارين منهم انه شاف كازومي اللي باش تقول له اللي سي بروبابلمون شيزوكو. انتر طون ماركو والاخرين باش يحاولوا ينقذوها وافكتيفمون باش يخلطوا وقت اللي واحد من المونستر يقتل بيتر. يهربوا ويقابلوا الراجل الروسي هذا ايفان الفونداتور نتاع فينوس جيت اللي باش يحكي لهم على الفري اوبجيكتيف نتاع السنتر كيفاش عملوا اكسبيريونس باش ماتيرياليزيو احلام العباد اللي بدات نهار اللي مشاو الفيلاج وين صارت بالبيد ميتيور. بعدها بشويه ماتوا لي فيلاجوا الكل وقعدت كان طفله واحده. بعدها ظهر انيمال بيزار حاولوا يقتلوه وبعد عناء مات اما الطفله صغيره جات تبكي. ايفان لقى تصويره ليه عملتها الطفله دونك بالطبيعه راسو ليكسبليكاسيون انه تخلق من المخيله نتاعها. دونك هزوا الطفله وعملوا عليها ليكسبيريونس اكتشفوا منهم انها موز ميدوزا اما في عوض تموت كي الناس الكل ديفلوبات القدره انها تراجع اللي تخيلوا موجود. وبعدها يهزهم من حاطين جثه اليس اللي ماتت فيزيبلومون جرة ميدوزا ومن كثره ليكسبيريونس اللي عملوهم عليها. يقول لهم زاده اللي لقاو طفله كيف اليس اما اقوى. دونك اون سودوت اللي هي شيزوكو وكي تطلب كاسومي يوصلوا لها يصير زلزال وتحرق الدنيا من حولهم. ما تخافوش ماهوش ليزي رايتنج وايفان يقعد حدا اليس في اناكت سويسيدير. تيموتي يهرب ويحاولوا البقيه يتبعوه. وكي يوقف ماركو يعيط له اليس اللي باش تطلع هيبنوتيزيتو وقاعده تقيدي فيهم. دونك يخرجوا من السنتر اما كازومي تحب ترجع دون ليسبوار انها تلقى اختها. كاترين تموت ماركو يتبع كازومي ويلقى روحه هو بيدو يواجه في سون بروبر كوشمار اللي هي اخته اللي ماتت من ميدوزا. ما نجمش يقتلها من الاول اما يسوفي اليدي اللي ماهيش اخته الحقيقيه. كاسومي توصل لاخر الباتيمون وين تلقى نبته وجون سي كوا تشبه لاختها وحدها الكور نتاع اختها راقده. تحاول توصل لها اما اختها النبته تحاول تشدها وتقول لها ما تحاولش تتذكر اما بالطبيعه ما تنجحش. دونك تخلط الكور وكي تشوف ايد اختها تلقى فيها سيكاتريس اللي عملتها هي الراحه كي حبت تنتحر وكي شافت ايدها ما فيهاش حتى سيكاتريس. ان فيت طلعت قبل ما تدخل في سومي كاسومي تحت من فلاس وهي تحاول تقنع في اختها باش يروحوا مع بعضهم. شيزوكو تدخل بعضها وتتحول يهزوها للابو وين قدراتها تفوق اللي كانوا يتصوروه وتصنع اختها من الاول جديد. دونك ان فيت كاسومي اللي نعرفوها هي كوبي على الاوريجينال. اختها صنعتها وعملت هذا الكل باش ما تفيقش الكوبي هذه انها مجرد كوبي. هذا علاش دوران الفيلم ماركو بيتر حسوا روحهم شافوها قبل ويوفى الفيلم شيزوكو تموت وكاسومي الكوبي ينقذها ماركو. C'était moi qui étais le rêve de Shizuku. Peut-être ne sommes-nous tous que des reflets à l'intérieur du rêve d'un autre. Le rêve de qui? Un dragon peut-être. Ou bien un être indéfinissable, évolué, qui nous rêverait depuis le début des temps. Je sais ce que tu ressens, ta tristesse et ta solitude, mais j'aimerais que tu puisses aller au-delà et que tu portes au monde la lumière qui est en toi. La lumière? Porte-la. C'est mon dernier souhait dans cette vie. وبعدها يموت هو بيدو. دونك يقعدوا كاسومي وتيموتي باك في الاخر وسي لا فان. بعدها بمدة لقيت المانجا لو روا دي رونس اون ليني اللي يتكون من 6 فوليوم و 37 شابيتر او توتال من تأليف وتصوير يوجي وهارا. وبين الفيلم والمانجا فما برشا حاجات تبادلوا كيما اخت ماركو مش موجوده في الحكايه الاصلانيه والمين انتاغونيست واحد هاكر اسمه زوس ويركزوا اكثر على الفي انه اي عبد يمرض بميدوزا كان عنده ايماجيناسيون بويسونت il peut créer حاجات والعباد انديبوندون بيه ويقعدوا موجودين حتى كي يموت هو. نعرف اللي برشا عباد اونلاين يتخلقوا من هالفازه اما بيرسو جو تروف دي حاجه عاديه وما تفسدش اون اوكان كا ليكسبيريونس تاع كينغ اوف ثور.
بدات خاطر ما نعرفش المانجا وقت اللي تفرجت فيه. ان توكا الفيلم اون اونتي موجود على اليوتيوب بالانجلي تفرجوا فيه. داير على بوك تفرجت فيه برشا مرات باش وصلت فهمتو، خاطر صحيح الحكايه تبان سهله كي تفسرها هكا، سورتو ما تتعاودش بالانتريغ اللي يصير توت لون دو فيلم. اما الديالوج بيدو مش واضح، وللاخر نتذكر انا وقتي نتعاركوا اسكو شيزوكو قعدت حيه ولا كاسومي فيلي ما عندهاش سيكاتريز، وفكره انها كوبي تنجم تقعد حيه بعد الكرياسيون ما تجيكش في مخك كان ما تقرا المانجا. En tout cas, c'est un bon film de science-fiction, intrigue que je recommande vivement. وعلى فكرة سايد نوتس كيف في الفيلم وتعداو الكريديتس وانا مازلت نستوعب في اللي تفرجت فيه، جابوا بوند دانونس لسيري مازالت كي خرجت على ليبوك اسمها شيكي. افكتيفمون لوجت عليها والاول مرة نون سولمون تيليشارجيت 22 ابيزود ميز اوسي اول انيم تفرجت فيه مش في سبيس تون. سامية من وقتها لتوا نعاني في الريبركوسيون تاع الديسيجن هذيك.